كلنا بيجي علينا فترة وبننتكس، بس بعد ما نكون التزمنا شهر اتنين تلاتة الموضوع ما بيطولش عن كده. بس ايه اللي يخلي شاب متدين وملتزم لأكتر من 10 سنين ينتكس بعد كل المدة دي؟ قدام الناس لابس جلابية صلاة وفي ايده مصحف، ولما بيختلي بنفسه بيرقص على اغاني لمايكل جاكسون. هل ده نفاق ولا شاب متدين في صراع ما بين الدنيا والدين، ولا الموضوع اكبر من كده بكتير؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده. فمشروبك المفضل علشان عندنا سهرة حلوة قوي النهارده، تعالى ورايا. بيجي مشهد مريب جدا وناس رايحين يدفنوا حد، فمره واحده اول ما اللي بيدفن بيحط رمل على الحفره بتيجي سماش كات بلاك، ووظيفه القطايه دي انها تنهي مشهد مريب او مخيف علشان تخلق حاله صدمه وتركيز اكتر في المشهد اللي بعده. بنشوف خالد اللي عليه ملامح الذعر والخوف من شيء معين، ولما بيجي صوت من الباك جراوند يقول ايه المشكله اللي جايه علشانها، نلاقي خالد بيرد ويقول علشان ما بقتش عارف اعيط، وواخد ده دليل ان ايمانه بينتكس. لما الصوت بيقول له ممكن اعرف اسمك، عمرو سلامه بيبدع في المشهد ده، لان مباشره اول ما الصوت يساله على اسمه بنروح مع خالد تحت السرير علشان نعرف ان دي عاده من عاداته. تحت السرير بيكون محاكاه للقبر علشان خالد يفكر نفسه ان دايما الموت قريب، فكان بيعود نفسه على ده. السرير بيمثل مساحه الراحه التقليديه. ليه بقولك عمرو سلامه ابدع في المشهد ده؟ علشان اسمه خالد، وطبعا قلنا كتير ان اسم خالد بيرمز للخلود وحب الدنيا. فاول ما تيجي الحته اللي المفروض فيها خالد هيقول عن اسمه بيظهر لنا وهو تحت السرير وجاهز للموت، علشان يديك احساس بالتناقض ويعرفك ان الشخص ده في صراع مع نفسه. بيبان على خالد انه شخص ملتزم جدا، اذكار ودعاء الخروج من المنزل والمسواك، هو اصلا امام مسجد، شخص قمه في التدين ومثال حي للشخص المؤمن. حتى في صلاته كان باين عليه الخشوع جدا، وهو بيعيط بنشوف الاضواء مركزه عليه هو بس، وكأن مفيش حاجه حواليه، علشان تعرف ان الشخص ده فعلا صادق في خشوعه وصادق في علاقته مع ربنا. وهو بيصلي ما بيكونش مركز في اي حاجه غير ده. في يوم من الايام اللي خالد فيها بيصحى وبيجهز نفسه هو وعيلته علشان ينزلوا يشوفوا احوالهم، بيدخل اوضه بنته وبيتفاجئ بانها بتتفرج على فيديوهات رقص واغاني، ولما يبص على الريليتد فيديوز بيلاقي اغاني لمايكل جاكسون. الساوند افكتس بتعلى، التوتر بيزيد اكتر واكتر، فبتيجي جامب كات لخالد وهو بيولع نار علشان يفكر نفسه باللي هيحصل له لو رجع خطوه لورا زي زمان. بنلاقي تناقض عجيب في شخصيه خالد لما بنشوفه مش عارف يغض بصره وهو ماشي عمال يبص للبنات في الشارع، بس بنلاقيه بياخد السبحه اللي بيحط فيها الحسنات والسيئات اللي بيعملها، فبيحط سيئه علشان ما يعرفش يغض بصره. وبالمناسبه هنعرف من هنا هو واخد الطبع ده من مين. بعدين الاحوال بتكون تمام وكل حاجه ماشيه زي الفل، لحد ما بتحصل حاجه واحده بس هتغير حاجات كتير. لما خالد بيسمع خبر وفاه مايكل جاكسون. خالد بيخبط عربيته لما اتصدم ووقت ما عرف خبر موت مايكل جاكسون. ونرجع لنقطة البداية مرة تانية في نفس المكان اللي ظهر فيه خالد لأول مرة، وهو بيقول إنه من ساعتها بطل يعيط، لحد ما الصوت بيقول له احكي لي على أول مرة عيطت فيها. فبنروح مع فلاش باك في اسكندرية سنة 91، وبنشوف أبو خالد مع خالد وهو بيعامله بطريقة عجيبة جدا، يعني تلاقيه بيعايره بالاسم اللي أمه مطلعاه عليه. عنده حق بصراحة، إيه دودي دي؟ والواد زعلان كأن اسمه صدام حسين، ده دودي. المهم إننا بنستفاد من كل ده إننا بنعرف إن أم خالد بتفيب اسف يا رجاله. بنعرف من هنا ان ام خالد تعبانه وصدرها مش كويس. وتيجي هنا اول مره خالد يشوف فيها مايكل جاكسون على التلفزيون، فبيسال ابوه يقول له مين ده، بس ابوه عكس المتوقع بيقول له ده مخنث، يعني لا هو راجل ولا هو ست. والواد طبعا يا حبيبي بعد ما ابوه جاوبه اجابه مبهمه جدا يكون رد فعله انه يقول له يعني ايه هو عنده ايه من تحت. والله يعني يا اخويا صدام حسين هو يعني بيكون اللي هو ما بنسالش الاسئله دي. يعني صدام حسين لما بيروح المدرسه بنلاقي المديره مذنباه واستدعت ابوه، ولما بيجي بنعرف انها استدعت ابوه علشان تقول له انه ابنه كاتب موضوع تعبير شاذ عن المعتاد، وبيطلع كاتب موضوع تعبير عن المعزات الالهيه. بس ايه اللي يخلي طفل يفكر في الحاجات دي؟ فمن الواضح ان الطفل ده مش طفل طبيعي. بنعرف ان ام خالد تعبانه جدا ورايحين بيها المستشفى وهي هتموت، يعني انا اسف انا حرقت لك بس هي هتموت. تعالى لي بقى للمشهد ده علشان عبقري، كل تفصيله وكل حركه فيه بتحكي قصه، من اول دخول خالد لحد وصوله لاوضه امه وادراكه بموتها. تعالى بقى ايه علشان هنفصص المشهد ده واحده واحده. معانا مين في المشهد ده؟ عدد واحد دكتور، عدد واحد خال خالد، عدد واحد بنت صغيره، وعندي نظريه كده هبقى اقول لك عليها وخصوص البنت الصغيره دي بس بعدين. عدد واحد ابو خالد والمرحومه ام خالد. ركز في حركه المشهد لحظه بلحظه، هتلاقي اول ما خالد دخل جري على اوضه امه علشان يشوفها، وفي نفس الوقت هتلاقي الشيخ عاطف بيحاول يمسك خالد وما يخليهوش يدخل علشان ما يتصدمش بموت امه. خليك فاكر اسم الشيخ عاطف كويس جدا علشان هنحتاجه بعدين. في المالتي فيرس هتلاقي ابو خالد راح يتخانق مع الدكتور، اللي هو يعني تموت ازاي؟ يعني ازاي تسيبوها تموت؟ ما احنا دافعين فلوس ليه؟ المهم ان ده كان اجابه السؤال بتاع امتى اول مره عيط، لما خالد
امه توفت وهو صغير. هتلاقي في المشهد ده كل شخصيه بتعبر عن نفسها بافعالها. هتلاقي الطفل الصغير بيتصرف بدافع الفضول والخوف على امه، الواد عايز يعرف امه حصل لها ايه. يا ابني في صفاره شغاله بقالها نص ساعه، ما هو مش ماتش السنغال بيتلعب؟ لا ماليش دعوه انا عايز اشوف امي. يا ابني افهم امك ماتت وفي تاني سؤال دلوقتي. لا ما بره عني انا عاوز اشوف امي انا. يا ابني يا حبيب يا عم عديني كده. هتلاقي الشيخ عاطف بيتصرف بالعقل وبيحاول يمنع الواد علشان ما يشوفش منظر مش لطيف، وده بيدل على عقليته وايمانه. هتلاقي بقى ابوه رايح يتخانق مع الدكتور في المالتي فيرس، فده يدل على جهل منه. تعالى لي بقى للبنت الصغيره. اللي انا هقوله ده يا حبيب اخوك اعتبرها نظريه تحنيكه مني من الاخر، معطيها نظره الدكتور محمود صلاح. البنت دي تبقى بنت الشيخ عاطف وبتحب خالد من وهم صغيرين. بتقول ليه كده يا عم كامل؟ هقول لك البنت من ساعه ما خالد دخل وهي وقفت انتباه وحطت عينيها في عين خالد وما شالتهاش من عليه لحد ما خالد دخل الاوضه اللي فيها امه. مين البنت دي بالظبط؟ تبقى عائشه مراته اللي متجوزها دلوقتي. هل في اي حاجه دلوقتي قالت ان دي عائشه او ايا كان؟ لا، بس دي تحنيكه مني وسقف لي عليها. يلا سقف. في واحد ما سقفش هناك وانا شايف. طب مش مكمل لحد ما الناس كلها تسقف. بتيجي لقطه عبقريه. ثانيه انت يا عم يا ضلال، انت مش لسه قايل حالا مش هكمل؟ والله يعني يا حبيب اخوك اكل العيش مر يجي جنب كات مع جمله يا شيخ انت محتاج عمره، وبعدها يعدل كلامه ويقول له اقصد العربيه محتاجه عمره. كنايه عن حاله الشيخ دلوقتي فعلا محتاج يجدد نفسه علشان اللخبطه اللي هو فيها دي. نعرف ان الشيخ خالد بيسجل في برنامج اذاعي ديني للاطفال، وكان بيطلب من الديزاينر شكل معين للموت او عذاب القبر، وهنيجي للحته دي بعدين. الغريبه انه دايما كان بيتكلم عن الموت بس، لحد ما الديزاينر اللي شغال معاه اخد باله من ده، وده بيعكس لنا خوف خالد من الموت اللي بيطلعه على هيئه افعال غير مباشره بيعملها، لحد ما بتيجي المعادله العبقريه، معادله اللا نهايه، وهي فكرتها انك لما بتقسم اي رقم على انفينيتي هيديك صفر. بمعنى اننا لو عشنا مليون او مليار سنه فهتظل برضو بالنسبه للحياه عند ربنا سبحانه وتعالى صفر، لحد ما يجي الديزاينر ويقول للشيخ خالد انت مش ملاحظ ان الديزاينين دول شبه بعض؟ اول ديزاين اللي على اليمين ده الديزاين بتاع الشيخ خالد اللي بالنسبه له ده اللي مخيلته طلعته له على اساس انه عذاب القبر. تاني ديزاين والمفاجاه المرعبه اني لما دورت عليه لقيته غلاف البوم لمايكل جاكسون، ومن هنا يبدا الصراع اللي هينهي خالد. شباب في تعديل مهم جدا في الفيديو، ودي حاجه لاحظتها وانا بمنتج جالي فضول اعرف الالبوم ده بيتكلم عن ايه، وشكيت انه ممكن يكون بيرمز لحاجه معينه، وطلع شك في محله. طلع الالبوم فعلا بيتكلم عن نقطه تحول في حياه مايكل جاكسون، وده كان البوم اعمق من العادي في حياه مايكل جاكسون، لانه كان بيتكلم عن الصراعات الداخليه في النفس البشريه، وعن التناقض بين البراءه والخطر او الشر، وكمان كان بيتكلم عن نقطه ان ازاي الانسان بينجذب لحاجات مؤذيه وهو عارف انها غلط، وده بيبان في تراكات زي دينجرز وهو از ات وجيف مي تو مي. وفي تراك مهم جدا جدا اسمه ريمبر ذا تايم اللي بيتكلم عن حنين لعلاقه انتهت، وهنا بترمز لعلاقه خالد بماضيه. دي حاجه كانت مهمه جدا اخدت بالي منها في الفيديو، ما كانش ينفع اعديها بصراحه لان كده كنت هبقى بظلم الفيلم. بس كده هسيبك تكمل الفيديو، سلام. الشيخ بيركب المترو وبيشوف كل البنات اللي في المترو مش محجبين، فبيطلع ستيكر مكتوب عليه ينتهي الغلاء مع تحجب النساء، وخليك فاكر شكل الستيكر ده دلوقتي علشان هنحتاجه جدا بعدين. فالاخ خالد يطلع تليفونه ويكتب ارى من يحزن على موت غير مسلم الا يعلم المرء انه يحشر مع من يحب، ونزل البوست على فيسبوك. خالد زعلان على موت مايكل جاكسون بس رافض يعترف بده، فبيعمل حاجات تخليه قدام الناس يبان متضايق من الناس اللي زعلان على موته علشان يضحك على نفسه. قال يعني هو مش زعلان علشان مايكل جاكسون مات، مش عاوز يعترف انه بيحب مايكل جاكسون. لكن مره واحده نرجع مع الحلم بتاع الموت، بس المره دي نكمل مع خالد وهو متكفن وبيفرك في الكفن، واول ما يطلع وشه يلاقي جنبه ميت، فبيلاقيه مايكل جاكسون. الحلم ده كان تجسيد للي جوه خالد وهو بيتعذب مع مايكل جاكسون، والتعبان اللي بالنسبه له عذاب القبر اللي جاي يلدغه. هو قدام نفسه من بره وقدام الناس بيكره الشخص ده، بس قدام نفسه الحقيقيه من جواه فعلا هو عارف انه بيعشق الشخص ده. علشان كده في الحلم نفسه صورت له انه ميت وجنبه مايكل جاكسون. ليه؟ علشان من شويه قال ارى من يحزن على موت غير مسلم الا يعلم المرء انه يحشر مع من يحب، فكان الرد من نفسه عليه طب ما انت كمان بتحب مايكل جاكسون. بيصحى خالد ودماغه بتتخبط في سقف السرير وبينزل على طول يصلي الفجر، فبنلاقيه بيتلخبط في الايات اللي بيقراها. فاكر لما الشيخ خالد كان بيسجد والدنيا تضلم ما يكونش فيه نور غير عليه؟ لما بالاماره قلت لك ان معنى ده ان خالد في قمه الخشوع ومركز جدا في صلاته، دلوقتي النور بقى على المسجد كله، فمن هنا تعرف ان خالد ما بقاش مركز زي الاول. وبنسمع الصوت مره تاني مع نظرات خالد اللي مليانه حزن شديد، والصوت بيقول له ما بقتش حاسس بحاجه ليه؟ تفتكر ده بسبب موت مايكل؟ فمن هنا خالد يكسر الجدار الرابع ويبص لنا كانه بيقول
بيقول تفتكر ده السبب؟ وخالد ما يردش على السؤال كانه بيسيب لنا السؤال نجاوب عليه احنا. فالصوت اللي بيتكلم يقول له طب احكي لي عن تاني مره عيطت فيها. فبنروح مع فلاش باك لخالد في فتره المراهقه وطلب من ابوه فلوس للدروس. المهم اننا بنعرف ان ابو خالد راجل بايظ ومش تمام، بيبنج بونج مع البنات وكده هو يعني. المهم اننا بنعرف ان خالد خد فلوس الدروس جاب بيها حاجات علشان يسمع مايكل جاكسون. بيرجع خالد يسمع صوت بنته بتسمع الاغاني اللي كانت بتسمعها المره اللي فاتت، فبيفصل الراوتر وبيقرر يقيم الليل لوحده من غير ما يكون في حد في البيت، على امل انه يركز في صلاته مش زي المره اللي فاتت. بس برضه ما بيعرفش يركز، واي صوت بيحصل جنبه زي صوت الناس اللي في الشارع او صوت التكييف او صوت اللمبه ما بيعرفش يركز. يلف ويدور علشان يمكن ربنا يشرح صدره ويرجع يخشع في صلاته تاني. ده يا راجل لدرجه انه راح لدكتور رمض علشان يشوف ما بيعرفش يعيط ليه، على امل ان الدكتور يقول له ان عينه فيها مشكله. بس للاسف الدكتور بيقول له ان عينه تمام وزي الفل. فالدكتور بيطرح عليه فكره انه يروح لدكتور نفسي، بس الشيخ خالد ما بيكونش مكترث خالص، فلقى الحل السحري انه يشم بصله، وبالفعل عينه بتدمع. فمن هنا افتكر انه بقى تمام، فراح يصلي ولقى مايكل جاكسون بيرقص مع الناس اللي بتصلي وبيحاول يلهيه ويبوظ عليه صلاته. فخالد بيضربه ومره واحده بيفوق يلاقي نفسه بيضرب واحد تاني من اللي كانوا بيصلوا. انا فاكر ان المشهد ده جنن الناس وقتها وقت نزول الفيلم. بصراحه عندهم حق، ايا كان كنت تقصد ايه من المشهد ده او عاوز توصل ايه، بس ما ينفعش تعمل مشهد زي ده يعتبر استهزاء بالمسجد اللي هو بمثابه بيت ربنا. بنرجع تاني مع فلاش باك لخالد وهو شاب لما جه يدخل اعوذ بالله مالها ليلي، فالامن ما رضاش يدخله فشغل دماغه ودخل، ولما الراجل قفشه وضربه بالقلم جه ابوه وقال له خد حقك منه واضربه زي ما ضربك. قام دوده قال له انا سامحته، انا من الاول قلت صدام حسين مش لايق عليك، انت اخرك دوده فعلا. بنروح مع خالد وهو كبير بنلاقيه راح للحل الاخير وهو انه يروح لدكتور نفسي، وراح فعلا وبدا يحكي مشكلته انه حاسس ان ايمانه بينتكس، والحيطه اللي وراه بتكون لونها اصفر وده نادر وشبه مش موجود في العيادات النفسيه، بيكون في الاغلب بيج، ازرق فاتح جدا، ابيض. يتجنبوا الاحمر او الاسود او الاصفر لان الاحمر بيزود التوتر، الاسود بيزود الاحساس بالكآبه او الانغلاق، واخيرا الاصفر اللي استخدم هنا علشان يديك احساس بالقلق والتوتر والنوستالجيا، وده كان هدف اللون الاصفر هنا. وبمناسبه الالوان يعني فهتلاقي اي فلاش باك بنروحها بيكون اللون الطاغي هو اللون الاصفر، لان من عوامل اللون الاصفر انه بيدي احساس بالنوستالجيا. المهم ان الدكتور بتقول له اسمك ايه، فبنرجع فلاش باك مع البنت اللي كان معجب بيها وهم صغيرين لحد ما بتقول له يا جاكسون. فمن هنا يديك رمزيه عن صراع خالد اللي بعدها بدقيقه بنلاقيه بيرقص على اغاني المايكل جاكسون، بس الحاج العنتيل الفحل القدوه بيدخل يدمدمه وحرفيا بيقول له اقلع. ولما بيقول له كنت بتروح دروسك ولا لا بيكذب عليه وبيقول له ايوه بروحها. اديله بيكذب يا حاج. واحد تاني علشان خاطر ما ضربش الراجل عيل طري، واحد تالت علشان الدوده، واحد رابع علشان صدام حسين، واحد خامس علشان لما يكبر هيبص على البنات في الشارع، واحد سادس علشان وهو صغير سأل سؤال ما يتردش عليه. بس كده كفايه. المهم ان لا بهزر، اديله واحد سابع. المهم ان لما ابوه بيضربه للمره الثالثه بيتعصب عليه. لا ازاي يا حاج تسيبه يتعصب عليك، ده المره الجايه يسحب عليك اسكندراني، لا ده انت هيبتك ضاعت خالص، لا لا الا الله، انت هتسيبه كده يا عم، اديله واحد تامن. بس خلاص يا حاج سيب الواد في حاله بالبوكسر كده وهو دور البرد هيعلمه الادب. يلا يا حاج سيبني هتكلم معاك كلمتين وخد الباب في ايدك وانت طالع. خد تعالى يا حاج، انت خدت الباب بجد ولا ايه؟ الشيخ خالد بيقرر ينزل القبر بتاعه علشان يحس بقيمه الدنيا من تاني. بنروح مع خالد وهو شاب بعد ما بنعرف ان ابوه كان فوق بيلعب بينج بونج مع واحده، فجوزها جه اخدها وضرب ابو خالد ومشي. بعدين بنشوف الحاج عاطف خال خالد اللي بيقول لخالد انه لو حابب يجي يعيش عنده ويجي وهيستناه. ومن هنا يجي اهميه اسم الحاج عاطف، علشان كان بيعطف على خالد من وهو صغير بعد وفاه امه، علشان عارف ان ابوه راجل بتاع بينج بونج يعني. فاحب اشكر استاذ محمود البزاوي فرده. بس خالد قرر انه يقعد مع ابوه ويراعيه. خالد بيروح يشوف العربيه بتاعته وبتجيله مسج عن وقوف الاكونت بتاعه على ياهو، فبيلاقي باسورد الاكونت jackson@yahoo.com. فبيروح لجامع كبير وشيخ الجامع بيطرح عليه فكره انه يدي الدرس الديني للشباب النهارده. فبيبدا خالد ومره واحده يلاقي مايكل جاكسون، فبيتوتر جدا وبيطلع من الجامع. ومن هنا بنعرف انه اختار انه ما يكونش منافق لانه ما كانش حاسس بالكلام اللي كان بيقوله، لان موضوع الدرس كان عن الناس اللي بتترحم على مايكل جاكسون وبتحبه، فعلشان كده اختار انه ما يكونش منافق لانه بيحب مايكل جاكسون، فبالتالي مش حاسس بالكلام التوعوي اللي بيقوله عن الناس اللي بتحبه. فمن هنا بنستفاد انه فهم وادرك واعترف انه لسه بيحب مايكل جاكسون. بيروح ياخد دش وبيقعد يبعت للبنت اللي كان بيحبها وهو صغير على فيسبوك من الاكونت بتاعه اللي رجعه. بس هنا تيجي حاجه غريبه جدا، وهي يمكن اول حاجه سلبيه من اول الفيلم لحد دلوقتي، ان اول ما خالد بعت لها ردت عليه وقتها بالثانيه حرفيا، ما استناش دقيقه، مع ان المفروض ان بقالها سنين ما فتحتش الاكونت. فازاي اولا لحد دلوقتي البنت بتكون بتستخدم نفس الاكونت مع ان ده نادر جدا، ولو عدينا المرحله دي قلنا عادي يا عم ما هي الناس محتفظه بحاجتها، فازاي ردت عليه بالسرعه الغريبه المريبه دي كانها مستنيه انه يبعت لها ومجهزه المسج؟ فدي حاجه انا مش فاهمها اطلاقا، ويمكن دي اول حاجه سلبيه لحد دلوقتي في الفيلم كله. المهم انه بيكمل كلام معاها وبيتفقوا يتقابلوا، بيشغل مكنه الحلاقه ويطفيها، يشغلها ويطفيها، ومع كل مره بيشغل
يشغل مكنه الحلاقه ويطفيها بيفكر يحلق دقنه ولا لا، لحد ما قرر انه مش هيعمل كده اول ما شاف انعكاس النار في المرايه، وبينزل فعلا ويركب المترو. فاكر الاستيكر اللي قلت لك خليك فاكر شكله كان عامل ازاي؟ دلوقتي بقى متهلهل جدا في كنايه واضحه عن تغيير المبادئ. خالد بيروح لشيرين وبيفكر ايام ما كانوا عارفين بعض لما كان ماشي بنصيحه ابوه، لما ابوه قال له لو ما بوستهاش هيجي غيرك يبوسها، فكل ما خالد يقرب منها يشوف النار وراه، ففي الاخر يقرر ما يعملش كده. فنروح لخالد وهو كبير وهو بيحاول يبوس شيرين بالعافيه عشان في وجهه نظره انه كده بيسترجل زي زمان زي ما ابوه قال له، بس هو ما يعرفش انه بيهد اللي بقاله سنين بيبنيه لما يمشي ورا نصيحه غلط. فبيركب المترو ويمسك السبحه بتاعته ويدوس على زرار السيئات كتير جدا. خالد بيفوق لنفسه وبيقرر انه لازم يصلح حياته. خالد بيروح لابوه بعد غياب 15 سنه وبيتكلموا مع بعض، وبنعرف ان خالد عايز مفتاح الشقه القديمه وابوه بيديهوله وبيحضنوا بعض، وتعتبر هنا خلافاتهم خلصت. بس الغريبه ان خالد لما ركب العربيه ومسك في ايده السبحه معرفش هو كده المفروض يحط اللي عمله ده في خانه الحسنات ولا السيئات. خالد بيروح الشقه وبيسترجع الذكريات، وبيرجع يجيب للدكتور اللي كانت بتعالجه هديه، وبيروح للبيت يفرش الشقه بالحاجات بتاعتهم بعد ما كان رافض يفرشها علشان كان شايف انه عايش عال على خاله. ومن هنا بنعرف انه فعلا تصالح مع نفسه. عايشه مراته بتقول له انه لو حابب ممكن تنزل وتسيبه لوحده، فلما بيقول لها لا خليكي بتقول له ايه بقى؟ بتقول له انها كده كده محتاجه تنزل تقعد مع امها شويه. امها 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 فمعنى كده انها بنت الشيخ عاطف. يعني التحنيكه بتاعتي اللي في اول الفيديو طلعت صح. اسمع السقفه يا ابني منك ليه. المهم ان خالد طلع موضوع التعبير بتاعه اللي كتبه وهو صغير علشان يوريه للدكتور بتاعته، كان عباره عن انه كان زعلان جدا علشان اسمه ما طلعش حقيقي، لان الانسان مصيره في يوم هيموت. وبيطلع حاجاته اللي كان بيستخدمها لما بيسمع مايكل جاكسون زمان، وبيسمع مايكل جاكسون وبيرقص على اغانيه، وبيخلص الفيلم على كده وبيعيش خالد مع تناقضات حياته. وده كان صراع بين الدين والدنيا ولا الموضوع كان اكبر؟ لا يا حبيب اخوك، الموضوع كان اكبر وبكتير جدا كمان. خالد كل ما يوصل لمرحله معينه في حياته تاثير الماضي كان بيطارده، فكان بيحاول يفك الدنيا مع نفسه ويحسس نفسه انه لسه عايش. عمل ده في خلال الثلاث مراحل. اول مرحله وهو طفل لما كتب موضوع التعبير، تاني مرحله وهو شاب لما اهتم بالاغاني وبمايكل جاكسون، تالت مرحله والاخيره وهو كبير لما كان بينزل القبر مع نفسه. كل الحالات دي هو كان عايز يحس انه لسه عايش علشان ينسى الموت وعذاب القبر. هل الشيخ خالد هيعرف يكمل حياته عادي بعد موت مايكل جاكسون؟ لا ليه؟ لا علشان هو من ساعه ما عرف ان مايكل جاكسون مات وهو حياته بايظه، ولما اختار يحل الموضوع اختار حل مؤقت. هو ما هربش من خوفه من الموت، وما هربش من خوفه انه يكون مجرد مسخ عايش علشان يموت، وفي نفس الوقت ما شافش حل لده. هو مجرد تعايش مع ده، وتعايش مع ده بحل ساذج وغبي مش هيحل له حاجه. هل خالد منافق علشان يفضل حياته كلها كده؟ لا، خالد مش منافق، بدليل انه مرضاش يدي درس ديني عن شيء هو نفسه مش مؤمن بيه. فمن الاخر خالد هيقعد حبه متعايش مع نفسه وبعدين هيرجع لنفس الدايره البائسه تاني بدون اي حلول، علشان خالد اختار حل مؤقت ومش هيعرف يكمل حياته المتناقضه دي وهو الصبح شيخ وبالليل جاكسون. بس كده. اعمل لي فولو على الانستا يا عم، عايزين نكون صحاب. ما تنساش جروب الواتساب علشان بنناقش عليه الحلقات اللي بتنزل هنا. لايك بقى وسبسكرايب علشان تعبت في الفيديو ده، ولو وصلت لحد هنا عايزك تعرف اني بحبك جدا. سلام.